السلام عليكم ورحمة الله إخواني المسلمين، أخواتي المسلمات، إخواني المتابعين، أخواتي المتابعات، فين ما كنتو في أي مكان، الله يجازيكم بخير. بغيت نبه على واحد المسألة. غادي يبداو دابا الصيف وغادي يبداو المواسيم الشركية، المواسيم الشركية، والمسلمين فيقوا فيقوا مزيان، فيقوا من القلبة. كاين موسم واحد وهو موسم الحج، كاع اللي جا من وراه موسم شركي، موسم ديال الشرك. ما بقاوش راه غادي الموسم عند جدنا، عند خالنا، عند عمنا، عند ما كاينش هذا الشيء. والقبوره والاضرحه راه هادشي كلشي الشرك بالله. وسبحان الله العظيم حتى وزارة الاوقاف كتعطي الرخص وكتخلي بحال هادشي يوقع. لاحظوا معايا الفيديو اش كيوقع فيه، كما كتشوفوا، شوفوا ان الناقة باقا حيه وكيدخلوها كيعقروها، وبواحد الهمجية واحد القتل، الله المستعان، بطريقة الذبح كي دايرة. شوف الطريقة ديال الذبح كي دايرة، ومحامين عليها والناس كتشوف، والسلطات كتحميهم كما كتشوفوا في الفيديو، السلطات كتحميهم. لاحظوا راه كانوا في الباب في الاول المخازنيه، وثاني راه كاين واحد الدركي كيحمي المجمع باش ما يتخاصموش ويتضاربوا. وشوف هذيك المضاربة اللي كاينه تما، وشوف هذيك الدابة، وفين هي الرحمة؟ وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. الرسول صلى الله عليه وسلم جاب الرحمة للعالمين ورحيم بالدواب. والرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح: ان الله كتب الاحسان على كل شيء، فاذا قتلتم فاحسنوا القتلة، واذا ذبحتم فاحسنوا الذبحة، وليحد احدكم شفرته وليريح ذبيحته. انتم ريحتوا الذبيحة، نسال الله السلامة والعافية. كنادي اخواني واخواتي، وحيدوا عليكم من موسم الشرك، راه موسم فيه الشرك، راه الشرك بالله والشرك الاكبر هذا، انك تمشي لواحد الضريح، واحد القبر مصايب ومجلج ومقاد، وتمشي تدعي غير الله تعالى وتبدا تقول اعطيني افعل لي، راه هذا هو الشرك الاكبر. ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء الا من تاب، تاب الله عليه. اللي بغى يتوب تاب الله عليه، ومسامحينه من هذا المنبر، والدعوة ما توصلوش ان شاء الله الا تاب الله عليه. اما لا بقى في الضلال راه هو في الضلال. نسال الله السلامة. اش كتوريو الاجيال ديالكم؟ اش كتوريو الابناء ديالكم؟ اش كتوريوهم؟ مواسم شركية، مواسم شركية عياذا بالله. والدولة ووزارة الاوقاف تبارك ذلك، كتبارك في هذاك الشيء وكتعطي وكتقاد وكتعطيهم رخص، وسيروا عمروا المواسم وجدكم وخالكم باش الناس تشتت. فرقه موحدة، فرقه في الضلال، فرقه عزيز عليها الغناء، فرقه ناعسه ما جايبه كاع الدنيا اخبار، فرقه مدوخه يعني عزيز عليها الفرق. ما باغين، راه ما باغينكمش ما تكونوا direct وتكونوا مسلمين حق. راه وان تطع اكثر ممن في الارض يضلوك عن سبيل الله وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين، وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين في حفص. نسأل الله السلامة والعافية. راه ماشي الكترة اللي معها الحق، راه ما عمر شي نبي تبعاتو الكترة بزاف. كاين اللي تبعوه غير جوج، كاين اللي تبعوه 10، كاين اللي تبعاتو 4، كاين اللي تبعاتو قبيلة، كاين اللي راه ما عمر الحق كيكون مع الأكثرية. وكيجيو في المنابر ديال خطب الجمعة ونبهوا الناس على الشرك. علاش ما كتنبهوش الناس على الشرك؟ لانكم انتم بانين القبة ومصبغينها. ما تنبهوش الناس على الشرك، ما تجيبوش خطب ديال الجمعة على الشرك. نبهوا الناس على هذا. واول تنبيه هو تسدوا عليهم هذاك الشيء، سدوا هذوك جدنا وخالنا وعمنا وجدودنا وكانوا كيديروا عادات قبيحة، وسدوا على الناس، سدوا، ما تبقاوش تخليو لهم هذا الشيء. ولكن انتم باغين هاد الشركيات وكتباركوا هاد الشركيات. نسأل الله السلامة. فين هو الدور ديال وزارة الأوقاف؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. موسم واحد هو اللي كاين وهو موسم الحج، ما تبقى باطل باطل باطل، وكلهم مواسم شركية. والشرك كطيح في الشرك الأكبر، ولا طحتي في الشرك الأكبر خرجتي من ملة الإسلام، ما بقيتيش مسلم، لأنك تعتقد أن هذاك المقبور هو اللي كيدير، وهو اللي كيربي، وهو اللي كيعطي، وهو اللي كيمنع، وهو اللي كيرزق، وهو اللي كذا، وهو اللي كذا. وذبيحة لغير الله، والله تعالى قال وما ذبح على النصب، هذيك ذبيحة لغير الله. وفين هي إراحة البهيمة؟ وفين هي حقوق الحيوان؟ وفين هي حقوق حقوق حقوق؟ وفين هي الرحمة المهداة؟ حتى لا كانوا هذوك الناس جهلة. انت يا وزارة الأوقاف فين الرد ديالك؟ انت يا وزارة الأوقاف فين التنبيه ديالك؟ انت يا وزارة الأوقاف فين الخطب المفيدة ديالك؟ ما كاينينش خطب مفيدة، يعني داكشي اللي كتبغي تسطري عليه كتسطري عليه. نسأل الله السلامة والعافية. فين الخطباء الوعاظ؟ فين هما؟ ما كاينينش. وعلاش؟ علاش هادشي كلشي؟ باش الناس تبقى في الشرك وغاطسه في الشرك وعميانه في الشرك وفي. الروينه ديال الشرك. نسال الله السلامة والعافيه. ونبهي الناس، فعوض ما تحلي داك الشيء وتعطيهم رخص، نبهي الناس، قول لهم هذا الشيء حرام وانه شرك اكبر. لا يدوز يبوس الزوايا كل، سيدي قرقوره اعطيني قرقوره. كاين مناطق هنا في المغرب، كاين مناطق هنا في المغرب كيمشيو الناس باش يولدوا وكيرجعوا كيولدوا، كيكون الزوج ما كيولدش. وانا اخوتي بغيت نقول لكم هادشي، كيكون الزوج ما كيولدش وكيمشي، كتمشي كتهود لواحد الحفرة وكتلقى شي شيطان ديال الانس مخبي تما، ومع دوك الطقوس وداك الشيء السيدة كطيح وما كتبقاش عاقلة، ويفعل بها ما يفعل بها، وكترجع وكدوز واحد شهرين ولا شهر وكيتضح بان عندها الحمل وحملات، وكتقول واه عطاي العزاله، عطاني عزاله. ما كاين لا عزاله لا والو، هذاك اللي كاين في الحفرة لتحت هو الابن ديالو، هذاك ماشي الابن ديال الراجل اللي كاين في الدار. نسالوا الله السلامة والعافية. اش هاد المنكرات وباقي عندنا في البلاد؟ وسيدي كركور عطيني الدراري، وسيدي مرمور زوجني، وسيدي كذا. ومن اعتقد شيئا من هذا الشيء من لغير الله فهو أشرك، فقد أشرك بالله عز وجل، وهذا الشرك الأكبر المخرج من الملة. ما تقولش لي كذا كذا. ونزيدكم واحد المسألة ملي طاحت لي دابا في البال ديالي وكنت غادي ننساها، للتذكير، الباعة اللي كيمشيو، لا اللي كيبيعوا ولا الفراشات ولا اللي كيبيع أي حاجة كيفرشها تما، ولا القرابات الماء، ولا اي واحد مشى تما، راه كتكثروا سواد المشركين، راه كتكثروا سواد المشركين، لان ديك المنطقة كما كنقولوا منطقة شرك وكفر وجهل، وانتم مكثرين معاهم المجمع، فانتم منهم. فما نكرتوش المنكر وخصكم تنكروه، ماشي تما لا مشيتي كاع تنكر عليهم المنكر، حتى انت كاين تما، ما خصكش تكثر السواد ديالهم، تنكر عليهم المنكر تيكونوا قبل ما يدخلوا ولا ملي يجيو ولا كذا. اما المنكر ما تمشيش تنهى عليه تما، لان تما وسط الشرك، وغتكون لا كانوا هما 10 ودزتي انت غتولي 11، ولا كانوا هما 1000 ودزتي انت غتولي 1001. لا تكثروا سواد المشركين، بلاصة ديال الشرك. لان ما تقولش انا راه كنبيع ونشري، راه كتبيع وتشري وجالس الناس معتقدين عقيدة فاسدة ومشركين بالله عز وجل، وانت جالس معاهم ومكثر الجمع ومكثر وجايب ولادك وقلتي لا انا كنتفرج، لا حتى انت منهم، وحتى انت داخل في دائرة الشرك بالله، لانك ما خرجتيش من ذاك الدائرة ديال الشرك وجلستي معاهم. والله تعالى قال فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وهذوك قاعدين على الشركيات والكفريات وانتم مجموعين معاهم بحجة البيع والشراء. لا خويا ما لقيتي فين تبيعي في هذيك البلاصة اللي مغضوب عليها والله تعالى غاضب عليها، والله وكيشركوا فيها الله عز وجل، وفيها الفسق والفجور والمنكرات. ونسأل الله تعالى، اللهم لا شماتة، ديما كنقولها، الله يرد بالمسلمين ردا جميلا، اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا، وتوبوا إلى الله، توبوا إلى الله، توبوا إلى الله، توبوا إلى الله تعالى، وحيدوا من الشرك. من مات على الشرك مات على الكفر عياذا بالله، ولم يمت على ملة الإسلام اللي هي التوحيد. وكتضربوا لا إله إلا الله محمد رسول الله، كتضربوا بها على الحائط، لأن الأمور كلها اللي خصكم تدعيو الله تعالى فيها كتوليو تدعيو المقبور، لا يغني عنكم شيئا من الله، إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم، ويوم القيامة يكفرون بشرككم. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم، ويوم القيامة يكفرون بشرككم. يوم القيامة غادي يقولوا يا ربي احنا كنا بريئين من هذا الشيء، هما اللي جاو كيطوفوا بنا وكيعبدونا وكيديروا لنا وكذا وكذا، حنا راه بريئين، ما قلنا لهم عبدونا، ما قلنا لهم ديروا كذا. ونسال الله السلامة والعافية، وسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. واللهم تب على الجميع، اللهم اهدي الجميع يا رب العالمين. حنا نطلبوا لكم الهداية، الله يهديكم، ولكن الاقلاع راه لا متي وعلى هذه الحالة راه نسال الله السلامة والعافية انك من المشركين، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وحسبنا ما ذكرنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.